السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم كما عودناكم ان شاء الله. الاول يلحق الاخر ما يلحقش. الاول يلحق، قال لك الاخر ما يلحقش. باينة هذه جديدة لازم نديرها. كراميل، هاي كراميل تاع الكاطو وكذا. يعني ندير كاطو مليح تاع العيد. تاع اي جامدة هذه خاوتي، هذه لازم تذوبوها كراميل. حتى la date تاعها بعيدة هذه خاوتي، هاي la date راهي بعيدة بعيدة حتى هاي 2024 افريل 2024 راهي بسومه الله يبارك هبال. اليوم زوج هكذا ب 25000. زوج ب 25000، ما تلقاش السومه هذه مرة في l'usine وما دارتهاش. هاي خاوتي بصح الكمية محدودة خاوتي، كراميل زوج ب 25. وزدنا جبنا هي سامحني، شوف زدنا جبنا الشامية هذه ها باللوز 230 غرام فيها هذه باللوز، وكاينه فيها ال vanille هكذا ثاني زوج ب 25000. l'usine وما دارتهاش ثاني يا خاوتي، و la date toujours ثاني بعيدة خاوتي 2024 مارس 2024 ب 12500. ها سوما والله غير هبال، هذاك 10000. زيد جبنا الفيريرو ثاني اليوم، زاد دخلتنا الفيريرو ثاني. هاي تيساز 16 حبه، 16 حبه راهي ب 80000، راهي تاع 140000 راهي ب 80000 ولا 150000، 5000 فرنك طيح لك الحبة هكا. كمية هاي اللي عندنا ثاني خاوتي 80000 الفيريرو. زيد normalement هذا واش كاين دوكا العشوه هذه يا اخي حليم، هذا واش كاين يا اخي؟ ça y est c'est bon خلاص، normalement هذا مكان. مرحبا بكم خاوتي، السلام عليكم.